حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى ايه؟ طبعا انتوا عيد الاضحى، كل سنه وانتم طيبين. فعملت بقى ايه؟ فته. كان نفسي الصراحه اعمل فته. فعملت لهم بقى النهارده فته زي ما انتوا شايفين كده، بالصلصه، وفي اللي هي العاديه اللي هي بخل وتوم بس. تمام. والصلصه دي برضو انا ايه، يعني سايبه باقي منها علشان اللي يحب اللي هو يعني تبقى جنب الاكل كده معاه يزود، يبقى براحته يعني. فكل عيد اضحى وانتم بالف خير. وتعالوا بقى اتفضلوا معانا بقى فتتنا المعتبره دي، حاجه كده من جميله ما شاء الله. محمره لهم بقى اللحمه، وبصوا بصوا ما شاء الله، محمره بقى اللحمه طبعا في السمنه عشان ايه؟ تديها طعم حلو.